السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا بالرسل والكتب إلى الحسنات وأمرنا بأداء الأمانات وحرم علينا الخيانات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بالذات والصفات، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الكائنات، عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات وأزكى التحيات. أما بعد، فيا معشر الإخوان، يعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية الاجتناب أن تنقيص المكيال والميزان والسرقة والغصب والخيانة. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا لا تظلموا، لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا لا تظلموا، ألا يحل مال امرئ إلا بطيب نفس منه. وإن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الراشي والمرتشي في الحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ورفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. السلام عليكم.